المغرب مشى خطوات في الإصلاحات. إفريقيا مشات خطوات. نحن من الدول القلائل إما أننا نتراجع أو لا نتقدم بتاتا. طفل اليوم نخرج نفوت 100 كيلومتر من الجزائر، لا إذاعة وطنية، لا البهجة، لا الاستقبال ضعيف. ما كاش تخرج من الجزائر كأنك تخرج تفوت ولاية الجلفة تسمع إذاعة وطنية، بصح كي تخرج من ولاية غرداية تفرض عليك تسمع قناة الدولة ميديان تفرض عليك تسمع ميديان. هذا عيب وعار. أصبحت أستحي عندما أتحدث في حدث وأقول الجزائر نتاعنا أفضل من تونس. اسمحوا لي نقول لك المغرب بجانبه لو تشوف تنظيم فيها، أنا راني وجهة نظري مع البوليزاريو مهما كان، ولكن أعرض في المغرب روح واحد ضد بوتفليقة يجي للجزائر نكون واقع. هناك ترتيب أيضا نختم به في النقاش، يعني ما يؤثر على الناس، ما يؤثر على جيوب الجزائريين. صحيفة الخبر تقول أن أجور الجزائريين الأضعف بين الدول العربية، نضع جانبا دول الخليج، يعني حتى أجور الجزائريين أضعف. البلد الغني أضعف من الجارة تونس والمغرب. هل يعقل هذا الكلام؟ أصبحنا لما ذهبت إلى المغرب أصبحت أرى أن المغرب هو اللي عنده البترول ومش الجزائر. مع المقارنة بتطور اللي حصل في البلدان الجارة، يعني احنا عرضنا في الجزائر المغرب وتونس، احنا عرضنا في الجزائر المغرب وتونس. خلينا نقولوا باللي المغرب وتونس في المنظومه في النظام البنكي خلونا في بسنوات ضوئيه. كريم محمد يقول إذا كان المغرب يخطط بأن يكون من بين 20 الوجهة العالمية في آفاق 2020، فهل يمكن للمحترفين الجزائريين الحلم على الأقل من أن تكون الجزائر في الرتبة 100 في هذه الفترة؟ وبالنسبة لتشغيل الناس، هل تعلم بأن المغرب الشقيق يزرع 5 ملايين هكتار سنويا ومساحته أقل من مساحة الجزائر ب6 مرات؟ السمعة المغربية الآن في دول غرب إفريقيا هي أفضل بكثير من سمعة فرنسا التي نحن على أراضيها. مقارنات بسيطة بين المشاريع الفرنسية هنا في الجزائر والأخرى في المغرب، نجد أننا ما رناش رابحين. يعني حتى بهذا التفضيل وبهذا الدلال وبهذه المعاملة الخاصة التي تتلقاها فرنسا هنا في الجزائر، وزيد يروح لفرنسا ويدير لنا صور مسيئة ويدير لنا حملات عبر الصحف، وحتى أن الرئيس الفرنسي السابق نيكولا ساركوزي يصرح من المغرب يقول لك أن الجزائر تشكل تهديدا على دول الاتحاد الأوروبي، واللي نظرك احنا هما أفغانستان تاع المنطقة حسب ساركوزي. للمقارنة فقط عدد الشركات الفرنسية العاملة أو المستثمرة في المغرب يفوق عددها في الجزائر مرتين. المغرب ليست دولة نفطية، والشركات الفرنسية تستثمر ما قيمته حوالي 100 أعتقد مليار و300 مليون يورو في المغرب. في المرتبة الخامسة إفريقيا من حيث عدد السياح الأجانب الوافدين إليها خلال 2013 بواقع 2.7 مليون سائح أجنبي، في ظل توافد أضعاف السياح إلى دول الجوار بواقع 10 مليون سائح في المغرب مثلا، وعائدات من قطاع السياحة تفوق 6 ملايير دولار من كل في مصر والمغرب. وهنا تكمن المقارنة والفارق الشاسع بين المغرب والجزائر. في فرنسا كنت دائما عصبية المزاج وتثقلني الهموم والمشاكل، لكن هنا كل شيء على ما يرام، أحس بالراحة والحياة رخيصة جدا. التمتع بأشعة الشمس وادخار بعض المال أمران يحفزان الفرنسيين على القدوم إلى المغرب. سنويا أكثر من 40,000 متقاعد فرنسي يغادرون وطنهم لتمضية 6 أشهر في المغرب. يغادرون مع بداية فصل الخريف هربا من البرد الأوروبي اللاذع، ويلتحقون بالمخيمات في أغادير حيث يوجد قرابة 54 مسكن سيار. هنا إن التقيت بأحدهم راكبا عربة خيل مثلا وألقيت عليه التحية فيرد عليك بأحسن منها، أما في فرنسا فلا أحد يرد عليك.
العديد من الفرنسيين قرروا بعد زيارة المغرب للسياحة أن يصبحوا من الفرنسيين المقيمين هنا، وبالتالي اشتروا شققا للاستقرار نهائيا. طبعا بشكل عام نحن ما بنتعامل الا مع مراكز ومشافي معتمده دوليا حاصله على الايزو او التيموس اللي هو عباره عن مشعر خاص بالجوده بالنسبه للمرضى الاجانب. وبالنسبه للمغرب وتونس فعليا حاليا عندهم عيادات ومشافي على مستوى عالمي، اطبائهم عندهم خبره واسعه، اغلبهم انهوا دراساتهم وتدريبهم بين فرنسا والولايات المتحده الامريكيه، وحاليا التركيز على إذا بدنا نقول الجودة اللي عم تقدمها المراكز الطبية كخدمات متكاملة، يعني خدمات قبل العلاج، خلال المعالجة وبعد المعالجة، فعم بيجي الموضوع كباكج كامل للسائح. وفعليا المغرب وتونس عم بيشتغلوا بخطوات سريعة بمجال التطوير. المغرب العربي الحصن الحصين للأمة العربية والإسلامية عبر التاريخ. المغرب العربي اللي انت بتتكلمي عنه بشكل لا يليق. المغرب اللي قلتي ان عنده دعارة، طيب ما احنا عندنا في مصر دعارة، طيب ما هو في كل بلاد الدنيا دعارة، لكن فيه كمان في المغرب رجال أشداء، رجال حافظوا على الدين الإسلامي عبر تاريخه، هم اللي فتحوا الأندلس. أيوة، ولما اتفتحت الأندلس من المغرب العربي، لما كان طارق معاه موسى بن نصير عبروا بجنود مغاربة أشداء. ولما النصارى حبوا يوقعوا الأندلس أكتر من مرة، اللي أنقذهم 4 مرات عبر التاريخ كانوا المغاربة. يعني فتحت الأندلس. بشكل عام دول شمال أفريقيا هي من الدول السياحية الهامة. مثلا كمثال بنعطي المغرب. المغرب بلد سياحي بيستقبل تقريبا سنويا 10 ملايين سائح، 35% من مجمل هالسواح بيأتوا عادة من فرنسا والدول المتحدثة بالفرنسية. طبعا بهالناحية طبعا عندنا المغرب وتونس في شمال أفريقيا. عادة اللي بيشجع المرضى الفرنسيين خصوصا بالذهاب إلى المغرب عامل اللغة، الأطباء بالنسبة لأغلب الشعب طبعا بيحكوا الفرنسية بطلاقة، قرب المسافة، وبنقدر نقول إنه كمان الإجراءات الطبية مثلا بالمغرب وتونس مقارنة مع فرنسا هي أقل ب2 ل3 أضعاف من حيث التكلفة. طبعا في إحصائيات بتقول مثلا لنشوف تأثير السياحة العلاجية على دخل المغرب أو على اقتصاد المغرب، وهو من الاقتصادات الواعدة حاليا بشمال أفريقيا، بأفريقيا بشكل عام طبعا وخاصة بشمال أفريقيا. في إحصائيات بتقول إنه بالمغرب تجرى شهريا 1200 عملية تجميل، 15% من هالعمليات التجميل تجرى لمرضى أجانب. طبعا هذا لا يتضمن المرضى المغاربة أو من أصل مغربي المقيمين خارج المغرب وممكن يجوا يعملوا الإجراءات خلال فترة إجازاتهم. فطبعا من هون بنشوف إنه المغرب فقط في جراحات التجميل عم بيستقبل 2000 مريض سنويا. In the aftermath of this horrible thing in France, I said, it's great. He's going to Morocco. The king of Morocco is a direct descendant of the Prophet Muhammad. Ordered the total restoration of every standing synagogue in the country. Think about that. And the Moroccan Jews that went to Israel have been told that if any of them want to come home ever, they will be welcome to their ancestral land and treated equally as brothers and sisters. That's the kind of future we got to build. Inclusive politics, inclusive economics. And المغرب ذهب منفردا، واحنا حتى شفنا تعاون مع الجايكا اليابانيه اللي هي زي الايد الامريكي في افريقيا ومع بعض البنوك المغربيه.